السلام عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم الفيديو مالنا بسيط واقتصادي وسهل، أكلة تنفع تكون عشاء، تنفع تكون ريوق، تنفع تكون غدا، أكلة اقتصادية موفرة. راح نسوي المخلمة اللي بثلاث أشكال: الباذنجان، البصل، والبطاطا، والطماطم طبعا أساسي، والفلفل. هنا عندكم الجبن إضافي، كيفكم تحبون تضيفوا أو لا. وهنا عندنا بيضتين، تحبون يعني الكمية أكثر كيفكم. هنا عندي خاشوقتين لحم مثروم، بس هم إضافة هاي من عندي. شوفوا الطريقة وياي. بالبداية خلوا ال like وال share، صلوا على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وشوفوا الطريقة. حضيف زيت هنا، طبعا زيت قليل كلش، يعني تقريبا 3 ملاعق. هنا ضفت البصل واللحم والباذنجان، راح اضيف لهم ملح حتى يذبلوا. طبعا تلاحظون الزيت قليل لان اني اريد اسويها يعني دايت شويه، وبنفس الوقت اقتصاديه، ما تصرف زيت هوايه. راح اخليهم شويه. ضفت البوتيته، هسه راح اقلبهم طبعا لان اخذت تشويحه مع الباذنجان، شلون اخذت تشويحه باعوا، حنشوحها هسه ويا اللحم. البطاطس طبعا هم اخذت تشويحه. حضيف الفلفل عليهم. راح نضيف الطماطم عليهم نشوحها. حضيف بابريكا، حضيف كزبرة، ما أكثر توابل هواية. حضيف فلفل أسود. فلفل أسود، حضيف 7 بهارات. أقلبهم طبعا. حضيف لهم ملح طبعا، حاول ما أكثر الملح لأن أنا خليت بالبيض ملح، وقبلها بالتتبيلة مال البصل والباذنجان. هاي تحمس. راح أضيف لها ربع كوب مي، طبعا ربع كوب حتى تستوي عندي بالكامل، وراح أغطيها تتسبك. طبعا راح أتركها 5 دقائق. طبعا هذا التسبيكة مالتها واللي غطيتها، يعني غطيتها، شوفوا شلون صار شكلها ما شاء الله. أكلة يعني وجبة متكاملة، أكلة سهلة حلوة سريعة بسيطة، تنفع غدا ريوق عشاء، واقتصادية كلش. نصيت النار عليها وراح أضيف البيض. خليت له طبعا أني ملح وفلفل. أضيف هنا واحدة، أضيف هنا واحدة. هضيف الجبن عليهم، أني وصيت يعني نصيتها للنار. هضيف الجبن عليهم يتهدرون براحتهم. وهذا الجبن إضافي، يعني شغلة مو ضروري، انتو إذا متوفر عندكم ضيفوه، إذا ما متوفر عندكم كيفكم. والبيض هم كذلك. طيب راح أغطي الطاوة طبعا وأعيفها لحد ما تنضج ويستوي ويصيح عندنا الجبن. هاي خلصت، جهزت الأكلة مالتنا، أكلة اقتصادية من بواقي الثلاجة. طبعا لميت البواقي بالثلاجة، بصل، فلفل، باذنجان، بطاطا، بتيتا، يعني سويت منها أكلة. نشوفها ذوقها. حبة كلش طيبة بالله، يعني أكلة اقتصادية. أتمنى الطريقة عجبتكم وأكلة موفرة. ويعني مو شرط الا تكون بيها لحوم هواية وشغلات. لا تنسونا بال like وال share ودعم القناة. أنا شيف سحر، مع السلامة.